قال: ومنها شحه بالوقت يمضي ضياعا كالشحيح ببذل ماله، فحاله مع الوقت كحال الشحيح الذي لا يخرج منها المال والدرهم إلا بصعوبة، فهو شحيح بوقته مثل ما يكون الشحيح بماله، بل أشد من ذلك. فهذا فيه التنبيه على أن من علامات صحة القلب المحافظة على الوقت والرعاية له، وأن يكون في صباحه إذا أصبح لا ينتظر المساء، وإذا أمسى لا ينتظر الصباح، ويأخذ من صحته لمرضه، ومن حياته لموته، ومن شبابه لهرمه، حفظا للوقت ورعاية له. والإنسان هو مجموعة من الوقت، الإنسان مجموعة من الوقت، سنوات وشهور وأيام وساعات، وينتهي هذا الإنسان في هذه الحياة بانتهاء الوقت المحدد له فيها، ولكل أجل كتاب، فيعتني بوقته عناية دقيقة، فإن هذا من علامات صحة القلب وسلامته. وقد قال ابن القيم رحمه الله في موضع آخر من كتبه كلاما معناه: جميع المصالح إنما تنشأ من الوقت، جميع المصالح إنما تنشأ من الوقت، فمتى ضاع الوقت لم يستدركه أبدا، متى ضاع الوقت لم يستدركه أبدا، لأن الوقت الذي يذهب لا يمكن أن يعود، والأيام التي تمضي لا يمكن أن تعود، وجميع المصالح مترتبة على الوقت، فإذا ضاع الوقت لم تتحقق للعبد مصالحه، سواء منها الدينية أو الدنيوية.